الفيديو اللي فات كنا هضرنا على جميع المعلومات الاساسية ديال الدراجة الناريه. اما في هذا الفيديو هذا غادي نقوموا بالتجربة ديالها في ارض الواقع ونشوفوا واش هي فعلا قوية وخفيفة ومريحه كيف ما كيقولوا، او لا غير هضره خاويه. هيا بينا، بسم الله على بركة الله. بسم الله، توكلنا على الله. هذه هي الموتور، تبارك الله ما شاء الله، راكبها. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. نجربوها، بسم الله على بركة الله، ونشوفوا ال départ ديالها. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. كيف شفتوا معنا، تبارك الله الموطوره واعره. كنصح اي واحد اذا كان باغي ياخذ هذه الموطوره فإنه يتردد، لانها تبارك الله فيها الامان، كذلك مريحه، كذلك قوية تبارك الله. يمكن لك تقوم عليها بالاضافات ديالها ديال crache barres اللوري، يمكن لك تعمل فيها باليزات وتسافر بها وتستمتع. partager فيديو يسعون الفائده، تلاقاو في فيديو جديد. صلوا على رسول الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.